السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة حروب وخرائط، وعودة أخرى إلى الحرف اليمن وتحديدا إلى محافظة شبوة. ما الذي حدث ما قبل شبوة وما بعدها؟ إذن اليوم نتكلم عن الحرف اليمن وأحداث شبوة، ماذا جرى وما الذي سيجري بعد هذه الأحداث. كما هو معلوم، شبوة هي إحدى المحافظات اليمنية التي تقع في وسط وجنوب اليمن. هناك اشتباكات جرت خلال الأيام القليلة الماضية ما بين قوات المجلس الانتقالي المتمثلة بالعمالقة التي تتواجد في مطار عتق مركز محافظة شبوة والقوات الحكومية في هذه المحافظة. نعود إلى بدايات الأزمة في اليمن عندما تمكنت القوات الحوثية في عام 2014 من السيطرة على العاصمة صنعاء والتقدم جنوبا حتى وصلت إلى مدينة عدن على السواحل الجنوبية لليمن. بعد ذلك تدخل التحالف العربي في عام 2015 وتمكن من استعادة عدن وأقسام أخرى في محافظات الحديدة وكذلك في الجوف وكذلك في مأرب، حتى وصلت القوات الحكومية على الأطراف الشرقية للعاصمة صنعاء، وكذلك وصلت إلى مدينة الحديدة، إلا أنها لم تتمكن من دخول هذه المدينة والميناء المهم والحيوي على البحر الأحمر، حتى حدث اتفاق ستوكهولم في السويد فيما يخص الحديدة، وكان هناك وقف لإطلاق النار في هذه المدينة تحديدا، وهذا ما استغلته القوات الحوثية لإعادة تنظيمها من أجل شن هجمات من أجل استعادة المناطق التي سيطرت عليها القوات الحكومية سواء في مأرب وكذلك في الجوف وجنوب مدينة الحديدة. ومن ضمن هذه المناطق التي سيطرت عليها هي مناطق غرب محافظة شبوة، وهي مديريات 3 تمكنت من السيطرة عليها في عام 2021. إذن كانت الهجمات الحوثية التي حدثت ما بعد اتفاق الحديدة واتفاق ستوكهولم ابتدأتها في عام 2018 من أجل السيطرة على مدينة الضالع ووصلت إلى مدينة قعطبة، وبعد ذلك تمكنت القوات الجنوبية أو المجلس الانتقالي الجنوبي من استعادة قعطبة ودفع القوات الحوثية بعيدا عن مركز محافظة الضالع. وأيضا في الشمال تمكنت القوات الحوثية من السيطرة على مديرية كتاف في شرق محافظة صعدة، وفي عام 2020 تمكنت القوات الحوثية من السيطرة على مدينة الحزم مركز محافظة الجوف، وكذلك وصلت إلى الأطراف الشمالية لمدينة مأرب، وكذلك وصلت إلى جبال البلد. وفي عام 2021 تمكنت القوات الحوثية من السيطرة على 3 مديريات في غرب محافظة شبوة، وهي عسيلان والجوف أو عفوا عين، وإضافة إلى مدينة حريب ضمن مديرية مأرب أو ضمن محافظة مأرب. كانت خطة القوات الحوثية بعد السيطرة على عسيلان وبيحان وحريب وعين هي التقدم نحو مركز محافظة شبوة وهي مدينة عتق، وكذلك التقدم من خلال منطقة وادي مرخة، إلا أن تدخل ألوية العمالقة أوقف خطط القوات الحوثية نحو مدينة عتق، وبذلك أصبح هناك تواجدا للقوات المجلس الانتقالي الجنوبي المتمثلة بالعمالقة داخل محافظة شبوة، وتحديدا في مركز المحافظة ومطارها مطار عتق. إذن هذه المديريات التي سيطرت عليها القوات الحوثية ضمن محافظة شبوة بعد أن سيطرت في عام 2020 على مناطق واسعة في محافظتي الجوف ومأرب، وكذلك في محافظات شمال البيضاء حتى وصلت إلى منطقة الجوف جنوب مأرب. وفي عام 2021 ونهاية العام تمكنت من السيطرة على بيحان وحريب وكذلك مديرية العبدية، إلا أن الهجمات المقابلة القوات المجلس الانتقالي الجنوبي المتمثلة بالعمالقة تمكنت من استعادة هذه المناطق التي سيطرت عليها القوات الحوثية في غرب محافظة شبوة، وفعلا تمكنت من استعادة عسيلان وبيحان وعين إضافة إلى مديرية حريب التابعة لمحافظة مأرب. بعد ذلك ومنذ
بداية هذا العام بدأت المشاكل تحدث داخل مدينة عتق مركز محافظة شبوة ما بين القوات الحكومية وقوات المجلس الانتقالي الجنوبي المتمثلة بالعمالقة والمتواجدة في مطار عتق. كان آخرها قبل حوالي أسبوع من الآن مقتل أحد القادة العسكريين التابعين للقوات الحكومية من قبل قوات دفاع شبوة التابعة للمجلس الانتقالي الجنوبي، وبذلك بدأت الاشتباكات في مدينة عتق مركز محافظة شبوة. تمكنت من خلالها ألوية العمالقة المتواجدة في مطار عتق من السيطرة على منطقة الجلفوز وكذلك على مبنى المحافظة ومعسكر القوات الخاصة حتى وصلت إلى معسكر الشهداء، وكذلك الآن الاشتباكات تدور إلى الشمال من عتق ووصلت إلى مركز أو معسكر الشبيكة شمال مدينة عتق. وبذلك تتمكن قوات المجلس الانتقالي الجنوبي المتمثلة بألوية العمالقة من السيطرة على كامل مدينة عتق ضمن محافظة شبوة. السؤال هو الآن ماذا بعد السيطرة على مدينة عتق؟ هل ستكتفي ألوية العمالقة بالسيطرة أم أنها ستتقدم شمالا من أجل السيطرة على حقول النفط والغاز المتواجدة في هذه المحافظة، أو حتى التقدم شرقا نحو محافظة حضرموت التي كانت سابقا من ضمن محافظات اليمن الجنوبي؟ هل ستوسع قوات المجلس الانتقالي الجنوبي من أجل سيطرتها على كامل المحافظات الشرقية، أم ستكتفي بالسيطرة على شبوة إضافة إلى عدن وأبين وكذلك المناطق القريبة من المكلا، أم سيتطور الموقف في اليمن وخصوصا سياسيا بعد معاهدة وقف إطلاق النار ما بين القوات الحكومية والقوات الحوثية وعملية تمديدها مرة أخرى أو للمرة الثالثة التي بدأت منذ الشهر الرابع من هذا العام؟ هل ستكون هناك تطورات بحيث يبقى الوضع على ما هو عليه، بحيث يصبح اليمن 3 مناطق السيطرة عليها من قبل القوات الحوثية والقوات الحكومية إضافة إلى مجلس التعاون أو مجلس الانتقالي الجنوبي؟ هل سيقسم اليمن إلى 3 دول متمثلة باليمن الشمالي وتسيطر عليه القوات الحوثية، واليمن الشرقي وتسيطر عليه القوات الشرعية والقوات الحكومية، واليمن الجنوبي وتسيطر عليه قوات المجلس الانتقالي الجنوبي؟ هل سيقسم اليمن أم سيبقى موحدا ضمن اليمن الواحد، أم سيكون هناك اتحاد فيدرالي أو كونفدرالي 3 دول ضمن دولة واحدة؟ ما الذي سيجري في اليمن وخاصة بعد أحداث شبوة؟ كل ذلك ممكن أن نعرفه في الأيام أو الأسابيع أو حتى الأشهر المقبلة إن شاء الله. في الختام، لو أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعم القناة من أجل أن يصلكم كل ما هو جديد في الحرب اليمنية وكذلك الحروب الأخرى من خلال قناة حروب وخرائط. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.